وهاي الزلابية العراقية خرافية. شلونكم دادا؟ حتى نسوي وياكم الزلابية بالبداية نحتاج كوب ونص من الطحين وثلاث ارباع الكوب من النشا، نص خاشوقة من الخميرة او خاشوقة واحدة من الشكر، ورشة ملح. ونخلط المواد، نضيف عليه المي الدافي، ضروري مي دافي، ونبدي نخلط بهن شوية شوية لحد ما نوصل هذا الخليط. انا ضفت هنا الملون الغذائي وتقدرون بداله، يعني الخطوة اختيارية. نخلطها كل زين، رشة واحدة من الفانيلا ونخلطها، نكيسها ونخليها تتخمر لمدة نص ساعة. نحضر الشيرة، كوبين من الشكر، كوب واحد من المي، رشة فانيلا ورشة ملح الليمون، ونخليها 4 دقائق. وهاي بعد ما تخمرت عندنا، بأي بطل عندكم نضيف الخليط مالتنا ونبدي نشكلها على الزيت درجة حرارته متوسطة، وهي ما تاخذ هواي، شوية ونقلبها على الوجه الثاني، وبعد ذلك نخليها بالشيرة مباشرة وبس.